وهسه طلعنا سفرة. تعال تعال. ها يوسف ايش بيك؟ وين راح نروح يوسف؟ انت قائد السفرة لا تبعرها. يوسف ايش بيك مستح؟ وين راح نروح؟ وين راح تاخذنا انت ابو الحوايج؟ على شلون ناخذ؟ دهشون منظر. ويلش اجواء اليوم. راح نطلع سفرة، خليكم ويانا. لا تنسون الاشتراك بالقناة ولايك، تعليق حلو مثلكم. كملوا الفيديو. اجواء اليوم قرية الزاوية. هسه راح نطلع وين؟ على الحويجة. نفسك تدرس على الشايات. هسه وصلنا الحويجة. لقينا مكان ننصب الخيمة. اجواء شقاقية. بس شنو راح ننصب الخيمة؟ تعال يوسف يوسف افتح لي الخيمة. سام انت طلعها افتحها من فوق. ارفع. تعال تعال هنا واخر العوادين. تعال هنا سام. لا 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 تفتحها هناك. هذا افتح. فرها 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 الوجه مالها عنه. حطها يمه. ما شوف داخلها. ايه هسه شنو الاجواء هاي؟ نصبنا الخيمه وهنا راح نقعد نصيد بتشلا بجنة شلاليب. طبعا هاي طحينيه مو مي، اكبر شركه طحينيه. هسه نبدا نلم الحطب. خليكم ويانا. البراد وزانة النفسية والجو روعة والمشاعر حية والغيب غطى الديرة السحرية وجادت لك الأبيات يا مغنيها. حب البراد وزانة النفسية والجو. طبعا هاي الغراض وهنا راح نعلق النار. هذا يوسف وجوا أسامة. أجواء فانتاستيك. إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسون الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، اكتبوا لنا تعليق حلو مثلكم تحبون ايش طلعات. بس جاي يعلق النار. بس هنا راح نبدأ نصيد سمك. يوسف افتر خلصنا الخطبات. شباب شوفوا.
هسه هاي كمل. هذي شوية خليت النار تنزل جوا لأن انت تسوي الطاوة مال طماطة بده. هسه شنو هاي الطماطة بالدهن. هسه كملت الطماطة. اقلبها جيب الصحن. جيب الصحن خليها. أجواء خنفشارية. سهمكم هذا ما تبقى. شنو رايكم بالله بالطبخ؟ والله عاشت ايدك بالعافية. يجنن. والله فول. طبعا الى هنا كان نهاية هذا الفلوج. اتمنى ينال على اعجابكم. انتظرونا في فيديو اخر صيد سمك. ولا تنسون الاشتراك بالقناة وتعليق حلو مثلكم. هسه راجعين على البيت. اجواء شقاقية.